عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم معايا على قناة شوفوها فيديو جديد. اليوم كما كتشوفوا معايا انا في شقه اللي هي جديدة، كتواجد بعماره R+4. هاد العمارة اللي هي جديدة كملها المقاول واتصل بينا باش اننا نخدموا على البيع ديالها. فهاد العمارة كتكون من 4 ديال الطوابق، كل étage فيه 2 ديال الشقق، وبالنسبة للمساحه كتراوح ما بين 83 حتى 98 متر carré بالنسبة للشقق. فهذه شقه نموذجيه ديال العمارة. العمارة كاين بها المصعد وكاين حتى الكراج السيارة. فهذه الشقة نموذجيه، فكما كتشوفوا عندها واجهه قبليه اللي هي بطبيعة الحال، واجهه قبليه دائما كتكون مشمشه مزيان كما شفتوا. هنا عندنا صالون، فانا نحاول نصور لكم الشقة مزيان باش تشوفوها من جميع الجوانب. فهذه هي الشقة، فتبارك الله شقه مهويه وزوينه ومشمشه مزيان، كتكون من 2 ديال الغرف. هذه كما كتشوفوا la cuisine. فالمطبخ هنايا عندنا مجهز فيه بالكو. شوفوا تبارك الله الشميشه، كنصور لكم دابا الصباح، الشميشه كاينه فيه بالكو. هنا كاينه الغرفة الاولى حتى هي عندها البالكو كما كتشوفوا. فتبارك الله الشقة كاملة مهويه مزيان ومشمشه. كاين هنا toilette و douche اعزكم الله كما كتشوفوا. وهذه الغرفة الثانية فيها الدوش كما شفتوا معايا، وفيها بلاكار كما كتشوفوا. فانا كنحاول انني نصور لكم الغرفة من كل جانب انكم تشوفوها مزيان. هذا بلاكار كبير. هذه الغرفة الثانية، فتبارك الله الشقة كاملة مشمشة مزيان لأن الواجهة كاملة قبلية. كما أنا كنهز لكم التليفون حتى الفوق. فتبارك الله الشقة كما شفتوا مساحة اللي هي كبيرة، هذه المساحة ديالها 83 متر carré، وكتكون من 2 ديال الغرف والصالون كما شفتوا، وكاين بالكو كبير بعماره R+4، كاين المصعد وكاين حتى الكراج السيارة. فالثمن ديال هذه الشقة بالنسبة يعني المقاول داير ثمن 12000 درهم le mètre carré négociable. فعندنا المساحة ما بين 83 حتى 98 mètre carré. فاللي مهتم يجي يشوف هاد الشقة مباشرة غادي يلقى التليفون ديالنا في صندوق الوصف، ومرحبا بالجميع. اللهم يسر لاي واحد كيتمنى انه يمتلك الشقة ديالو، الله ييسر ليه. فنخليكم ان شاء الله الى فيديو مقبل بحول الله، والسلام عليكم.